صندوق يا جماعه. لحظه واحده بقى، فرقه فرقه دخل بعض، مش عايز حد هنا بقى خالص. انا كان الناس دي بصراحه انهم انصار لن ينتهون للزمالك، الزمالك فقط هي ارفع ايد فوق. مش قوي كده، في ناس انا مش شايف حاجه عيشه الصراحه. بصراحه طب اللي بيحب سعد سمير يصفر. حلو الكلام ده، تعالوا بقى هقول لهم حاجه بسرعه عشان يحبوا الكوره. عايز ايه؟ نظبطيها اللي انت عايزه. ايوه ايوه جو حلو قوي. بقول لك ايه، هتقولي معايا بقى ماشي بالراحه. واحد جاي يا حبيبي.